فين بقى؟ ها؟ رد بس عليا كده قبل ما تلم هدومك كده. لا ايه؟ رايح فين؟ يعني مش هتقولي؟ يعني مش عايز تقولي حاجه؟ وانت بتلم هدومك وماشي وخلاص؟ هتروح عند مين؟ هتروح عند تيتا؟ هتبات معاها؟ مش تيجي هنا تاني؟ هي تيتا ديت البيت بقى بتاعها، يعني الملجأ بتاعكم. كل واحد مش عايز يعمل حاجه في البيت ومش عايز يروق، يلم الهدمتين بتوعه ويروح عند تيتا، صح؟ ايوه. مش عايز اقعد في البيت ده. مش عايز تقعد في البيت ده؟ ليه يا اخويا؟ ماله البيت ده؟ ما هو البيت ده بيتك يا اخويا، مش ده بيتك اللي انت متربي فيه؟ لا ايه؟ حد يسيب امه ويروح عند تيتا؟ ليه يعني؟ اشمعنى؟ حبيت معاها؟ هاجي معاك. طب ما انا هاجي معاك. لا. ليه؟ كده. ده. كده كده يعني ايه كده؟ اخلي بالي من نفسي لو مريم؟ طب وبعدين؟ ها؟ ولا انت كل ده عشان ايه؟ عشان التليفون؟ يعني انت لو خدت التليفون هتقعد؟ طب تعال خد التليفون اهو. لا. ها؟ لا. استني يا مريم، خد اهو. هنا تاني. طب خلاص والله حقك عليا وحياة امي والنبي. خلاص مش هاخد التليفون تاني. انت اتقمصت خلاص. خلاص اشرب من البحر يا احمد. يلا يابا مع السلامة. يلا عبيت هدومك؟ يلا يا عم. يلا يا عم امشي حافي. يلا. استني يا مريم، استني يا مريم. مش شايف بتاعتي عشانك اهي. بحبك يا مريم. هتسيبها وتمشي؟ اختك ينفع كده؟ بتاعتي علشانك احمد. طب خلاص حقك عليا. خلاص والله. خلاص. لا. طب خد التليفون واقعد لا. وحياة ام لا. عشان خاطر. عايز اخدها. مش عايز تقعد انت ولا يا ريس ولا عشان مريم بتاعت عشانك. مش بحبها. مش بتحب مريم؟ اخص عليك يا احمد. طب هي بتاعت عشانك، انت هتمشي وتسيبها؟ طب خلاص والله. لا. خلاص بقى حقك عليا لا. يا عم. خلاص بقى والله. خلاص يا عم. لا. قولي لا. لا. خلاص يا عم يلا مشي. مع السلامة يا عم. الباب اهو. يلا.